قبل ما نبداو la vidéo تاعنا اليوم ما نساوش نصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وملاح بصحيحتكم. هذاك هو الصح، لانه صدقوني كاين بزاف اللي تقول لك ما نقدرش نوض نخدم شغلي. راهي نعمه كبيرة كي تنوضي لولادك ودارك تتوكلي على ربي، تحمدي ربي على ابسط النعم وعلى اي حاله راكي فيها دوكا. ان شاء الله ربي يفرج على كل وحده راهي في هم وفي غم وفي مشاكل، اللي راهي مسكينه تخمم تطلع وتهبط، ربي يفرج عليك. شدوا في ربي وكل حاجة في هاد الدنيا تجوز، اي ابتلاء في هاد الدنيا يجوز وتولي لك غير حكاية في حياتك. اما لا نقول لك عيشي الحياة اللي راهم كتبها لك ربي سبحانه، نوضي فتحي هذوك التواقي، نقي دارك، غسلي، سيقي، وماشي لازم تشري ولازم يكون عندك هادي وهادي يعني باش تعيشي هاد الحياة. بأبسط الأمور يا البنات، مثلا عندك الدرا فرشيه، طيبي لقمة لوليداتك، لعبي معاهم وعيشي حياتك، وماشي هذيك الحياة اللي راكي تضلي تطلعي وتهبطي على جالها. عيشي كيما يقولوا اللحظة والوقت اللي راكي فيه، parce que صدقوني الوقت راهو يفوت، وإذا ما ضحكناش دوكا مع وليداتنا، ما بسناهمش، ما عنقناهمش، ما جوزناش معاهم هادو les souvenirs، يجي وقت وتندمي تقولي وليداتي كبروا وما قعدتش كامل معاهم. نقول لك مدوا من قلبكم وعيشوا حياتكم مع ولادكم، مع عائلتكم، خير من اللي تولي لكم ندامه plus tard في حياتكم. هذه هي، وان شاء الله كما يقولوا تكون نصيحة من القلب للقلب. هذا المهم كما العادة، نضت لشغلي، كنت فحفحت كاع الكوزينة، عمرت الماء حطيته يبرد، ونقيت كامل فوق ال potager، بدلت l'installation تاني، وغسلت الحوايج ونشرتهم، ومن بعد درت كامل ال produit في ال salle de bain، le temps اللي عاود درت على الدار ونحيت la poussière، رفدت les tapis باش نغسلهم تاني، قلت ندير لهم journée نغسلهم. عاود غسلت هذاك ال balai باش نعاود نسيق به. عاود وليت لل salle de bain بعد ما خدم فيها هذاك ال produit اللي درتو تاع salle de bain كامل. درت الاومو جافيل وغسلت كل حاجة بالطبع، هذيك la baignoire، العيون، اي حاجة يعني كاين في ال salle de bain غسلتها. وكيما على بالنا surtout ال salle de bain مع الدوش دوكا الصيف وكامل كل يوم الدوش وهذاك يتربى لنا ال calcaire، تسمى لازم هكا chaque deux fois ولا من داك حتى trois fois في la semaine تتغسل هكا باش ما يتربالناش هذاك ال calcaire وتجينا هذيك الصفوريه في ال salle de bain تاعنا. عاود شللتها كامل بالطبع، يعني بردت قلبي بالماء. انا والماء ça fait deux ماشي un. المهم عاود حكيت كامل بالطبع هذيك الارض تاع ال salle de bain، ومن بعد بديت نخرج، كملت كامل الدار. هذه هي. ومن بعد هذيك كيما كنت سبق وقلت لكم، باللي هذه هي la routine ديالي، كي ندير هكا خطره في la semaine، بصح دوكا راني يقولوا deux fois trois fois باش نبرد قلبي في التسياق، surtout في الصيف. المهم، بعد ما حكيت كامل الارض تاع كامل الدار، عاودت جبت كامل ب frottoir وهكا كنت ندير الكوزينة، ومن بعد هذيك كملت سيقت الكوزينة. بعد ما رفدت كامل الماء هذاك وكلش، عاودت نشفت. voilà، راني نستعمل تاني هاد السانيبون، راني كل يوم نوري لكم واحد جديد. هاد السانيبون plutôt تاع القارص، ريحته بزاف شابه بزاف، surtout هكا مع الصيف والاجواء الصيفية. واش نحكي لكم، هنا ليكيديت وليداتي، كنت مشت لشعر بنتي ولبست لهم، باش عاود قصحت كامل الدار وبديت نفرشها هكا باش ما يقعدوش رايحين جايين وكامل. خليتهم خرجوا يلعبوا قدام الباب، ومن بعد هاتيك عاود رجعت كل حاجة لبلاصتها، فرشت les tapis اللي لازم. راني نسيلي دايما نحي الزرابه وكامل parce que سخن الحال وكامل، تسمى ما نحبش نفرش كل حاجة. نحيت tapis تاع ال couloir تاع الصالون، قلت لكم باش ندير لهم النهار ان شاء الله نغسلهم. عاودت حطيت كل حاجة في بلاصتها. واكيد يوميا القرآن في الدار، surtout سورة البقرة. ربي يطرح بها البركة سواء في دارك سواء مع وليداتك. هذه هي. وعلى بالنا باللي القرآن يطرح السكينة والهدوء في الدار، تما نحافظوا على toujours ديروا القرآن في ديوركم. هذه هي. ومور ما كملت ورجعت كل حاجة بلاصتها، وليداتي كانوا يلعبوا، قلت pourquoi pas ندخل ندير فيها تدويشه. حطيت الجبيبه تاعي وكامل les produits اللي نستعملهم. واش نحكي لكم على هذا ال gel douche، ريحته كيما ال Dove، ريحته بزاف بزاف شابه، surtout كي تستعملوا مع صابون Dove. وما تحلاش الصيف برعاية الفا ولا هاد الريحة تاع les bébés، هي اللي ترد الروح. راني نخلي لكم capture على هذاك ال gel douche. وكيما شفتوا كملت ورحت درت فيها قهيوه مع كرواسون سخون. وهكا كانت خلاص la journée تاعي. نتمنى اي وحده دخلت جديدة للقناة دير لي abonner باش تتبع معايا روتيناتي الجاية. سلام.